Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وصفة النهاردة هي من المطبخ الايطالي، واعتقد مفيش حد ما بيحبش المطبخ الايطالي، كلنا بنحبه وهو بصراحة المفضل عندي. هنعمل النهاردة كالزون بالفراخ الستريبس، وهنمشي فيه خطوة بخطوة مع بعض. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش تشتركوا في القناة لو مش مشتركين، وتفعلوا الجرس، وشوفوا الفيديو للآخر، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير. ويلا بينا على طول نبدأ بالمقادير بتاعت العجينة. عندي هنا كيلو الا ربع دقيق، نص كوباية زيت نباتي، وعندي هنا في الطبق دوت ملح، توم وبصل باودر ونشا وفلفل اسود. عندي كمان كوباية زبادي بدرجة حرارة الغرفة، وكيس خميرة وسكر، كوباية لبن دافي، زبدة صفراء بدرجة حرارة الغرفة، مايونيز، وهنحتاج كمان مية دافية عشان العجن، ودي بتختلف نسبتها من نوع دقيق لنوع تاني، والمقادير بالتفصيل هسيبها لكم تحت في صندوق الوصف. اول حاجة هسيب الخميرة بتاعتي تخمر، فهحط الخميرة والسكر وهحط عليها اللبن الدافي، وهقلبهم كويس مع بعض لحد لما الخميرة والسكر يدوبوا في اللبن، وهغطيهم واسيبهم على جنب لحد لما تخمر. هجهز الدقيق بتاعي لحد لما الخميرة تتعمل. هجيب الدقيق وهحط عليه البهارات بتاعتي وهقلبهم كويس مع بعض. بعد ربع ساعة تقريبا الخميرة بتاعتي بقت جاهزة. نعرف ان الخميرة بتاعتنا شغالة ومش منتهية الصلاحية لو لقيناها عملت الشكل ده كده. ودلوقتي هضيف الزبادي على الخميرة والزيت، وهحط معلقة كبيرة من المايونيز، وهقلبهم مع بعض كويس. هبدأ بعد كده انزل الدقيق بتاعي تدريجيا في الخميرة بتاعتي واقلب، ومش هنزله كله مرة واحدة عشان الموضوع ما يبقاش صعب بالنسبة لي في العجن. يعني هنزل حبة واعجن، وبعد شوية هسيب المضرب وابدأ ان انا اعجن بايدي عشان اعرف الم العجينة كويس. بعد كده بقى هبدأ ازود المية الدافية اللي انا كنت حطاها على جنب لحد ما اشوف انا محتاجة قد ايه بالظبط من المية. انا استخدمت تقريبا على المقدار ده كوباية الا ربع مية دافية مع كوباية اللبن اللي انا كنت حطاها اصلا في الخميرة. هستخدم شوية زيت ادهن بيهم ايدي عشان يساعدوني ان انا الم العجينة واشيل العجينة الملزقة في ايدي، هيساعدوني جدا ان انا الم العجينة بشكل كويس اوي. شايفين العجينة كده بتتلم بسهولة ازاي؟ بعد كده هغسل الطبق اللي انا كنت بعجن فيه وهدهنه زيت كويس، وهسيب فيه العجينة بتاعتي تخمر، وهغطيها بكيس بلاستيك وبفوطة مطبخ واحطها في مكان دافي، وهسيبها على الاقل نص ساعة. شايفين ما شاء الله العجينة بقت الضعف، ده معناه ان الخميرة بتاعتنا شغالة كويس جدا، وكمان درجة حرارة المية واللبن انها تبقى دافية اقدر احط صباعي فيها، بتفرق جامد في العجن عشان ما تموتش الخميرة بتاعتي.
هنزل العجينة بتاعتي على شوية دقيق على رخامة نضيفة، وهحط الزبدة اللي بدرجة حرارة الغرفة على العجينة وهعجنهم مع بعض، وهبدأ ان انا المهم بالشكل دوت بالدقيق. الدقيق هيساعدني ان انا اقدر الم العجينة تاني. هفرد العجينة بتاعتي بالشكل ده وهبدأ اقطعها ل5 قطع متساويين، وهكورهم بالشكل ده وهحطهم على جنب على الرخامة، بس اكون دهنها زيت الاول عشان ما تلزقش في الرخامة. وهغطيهم بكيس بلاستيك برضو علشان ما تعملش قشرة او تنشف. دلوقتي هنحضر الحشو بتاع الكالزون. انا اشتريت بصراحة الستريبس جاهزة عشان انا بحب بصراحة الستريبس بتاعت حلواني، بس لو عايزين نبقى نعملها مع بعض في فيديو نبقى نعملها ان شاء الله. عندي برضو مدخن رومي، عندي كابوتشا متقطعة شرايح، وعندي مايونيز، وعندي جبنة شيدر اللي هي بتاعة البرجر، اول حاجة هاخد الستريبس واحمرها. هي بتاخدش وقت كتير في الزيت بصراحة، بتبقى مقرمشة ومن جوه بتبقى فراخ بجد، مش عجينة او زي الناجتس كده، لا بتبقى فراخ بجد. والتتبيلة بتاعتها بصراحة حلوة جدا، يعني انا بحبها قوي. هقطع الستريبس بتاعتي مربعات بالشكل ده، وبعد كده هجهز الصينية اللي انا هحط فيها الكالزون، بدهنها بالزبدة، بعد كده برش فيها دقيق وببدأ احركه كده بالشكل ده لحد لما يغطي الصينية كلها، والبواقي بشيلها من الصينية. ده هيساعد ان الكالزون ولا يلزق ولا يعجن. خلاص كده وصلنا للخطوات الاخيرة. هبدأ ارش دقيق على الرخامة عشان افرد العجينة بتاعتي عليه، وكل كورة من دول هعملها كالزوناية واحدة. هبدأ ان انا افرد العجينة بتاعتي على الرخامة بالشكل ده، وهحاول اخليها تاخد شكل المستطيل او مربع كبير، وسمك العجينة تقريبا هيبقى نص سنتي، مش عايزاها تخينة. وبعد كده هرص الحشو بتاعي. هحط اول حاجة التركي المدخن، بعد كده هحط الجبنة التشيدر، بعد كده هجيب الكابوتشا اللي انا كنت مقطعاها وهحط عليها معلقة مايونيز كبيرة وهقلبهم مع بعض، وهحطهم فوق الجبنة التشيدر، وهحط الستريبس بتاعتي، بعد كده هقفل العجينة بالشكل ده وهقطع الأطراف الزيادة. بعدين همشي على الكالزون بالشوكة بالشكل ده عشان اقفل العجينة كويس، وبعد كده هعمل لها الكوت بتاعها علشان تحمر من فوق. هحط بيضاية وهحط عليها شوية لبن وشوية زيت، وهقلب الحاجات دي مع بعض وهدهن بيهم الكالزون من فوق. اتأكد ان انا دهنته كله بشكل كويس بالفرشة، حتى الاطراف وكل حاجة، علشان كله ياخد اللون المحمر الجميل ده ويعمل قرمشة كده حلوة. هدهنه كمان بشوية سمسم لو عايزة، ولو برضو عايزة حبة البركة حطي عادي. اخر حاجة بقى، في فرن سخن هدخل الكالزون بتاعي على الرف اللي في النص لمدة نص ساعة على درجة حرارة 180 لحد لما يستوي. وده شكله بعد لما خلص. قدمته مع صوص البيج ماك، عملناه في الحلقة اللي فاتت، هحطلكوا الرابط بتاعه تحت الفيديو. طعمه كان لايق معاه جدا. بس كده، دي كانت وصفة النهاردة، بسيطة وسهلة وطعمها حلو جدا جدا جدا، صدقوني هيعجبكم قوي.
اتمنى الوصفة تكون عجبتكم وتجربوها قريب ان شاء الله، وهستناكم تبعتولي تطبيقاتكم على الفيسبوك بيج وعلى الانستجرام. ولو انتوا لسه بتتفرجوا على الفيديو لحد دلوقتي ما تنسوش تعملوا له لايك وشير لو عجبكم، ما تنسوش برضو تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة. استنوني قريب في وصفات تانية احلى واحلى، واشوفكم على خير.